السلام عليكم خوتي، نتمنى تكونوا بخير مزيانين. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم نشوفوا l'ambiance اللي دارت التراس ايمازيغن والجمهور حسنية اكادير معروف، وشكرا للدراري اللي خلاوني ندير réaction هكا بكل فرح على les messages، على les commentaires، على الدعم اللي كتعطيونا، راه داكشي كبير وشكرا لكم، شكرا لكم. بقاو مع réaction ديال التيفويات اللي طلعوا وشي ambiance اللي كانت وشي حاجه. بقاو مع تسخينات هذا الجمهور الرائع هذا قبل بداية المباراة، وإن شاء الله نطيح في شي disque حافظو باش ندوز l'ambiance زاهية زاهية. كنعرفو كنعرفو. اسمع اسمع la bande. واو. إيه. لا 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 ولي. أوه. أوه. ولي عليكم ولي، la bande خدامة la bande. على ما شفت واحد ال page كانوا double tifo، دابا ندوزو نشوفوهم ونشوفو الطلعة ديالهم كي دايرة وداكشي. اولي اولي، اسمع اسمع الكيلا bande، اسمع. الله الله الله. دقة تبارك الله، اولي كتابة واضحة باينة. رجل مبروك الربح، مبروك الربح. لا لا bravo bravo. نشوفوهم زاوية واحدة أخرى، نشوفوهم زاوية واحدة أخرى. رجل إمازيغ كيطلعوا لها تيفويات ناضي. يلا اللي جا واحد ال like تما بغيو يشوفوها زرقاء، شوية les commentaires تبارك الله عليكم. بقاو مع الطلعة الثانية ديال التيفو. الجمهور حاليا بدون فارق بحالنا. واو واو واو. اولي اولي. ناس كتسيبورتي من القلب بالرجول. بالنسبة لهاد الكمامة غير صبروا معايا خوتي، راه عندي situation دايزة فهمتي. المهم الرجال هادي هي réaction، سمحوا لي بالنسبة للكمامة كنعيق عليكم هكا. réaction من دابا الفوق نقول واحد جوج سيمانات ثلاثة سيمانات تبقى هكا بالكمامة، ماشي دايرة حيت مخبع وجهي ولا شي حاجة، راه عندي واحد الحساس مع ال dentiste كنقادو المسائل، ما بغيناش نغيبو على الحباب، نقاد نوقف، ما بغيتش نوقف بزاف باش تلقاني ما كتناساش وانتم ما كتنساونيش. وهذا ما كان حتى لهنا، كانت ال réaction خفيفة ظريفة على القلب، وتبارك الله على الجمهور اللي كيسيبورتي من قلبو بالرجوله. حسنيه اكادير خصها تنوض، والمغرب الفاسي خصها تنوض، والمسيرين خصهم ينوضوا يخدموا معنا. راه الا جيت ندوي قلبي مقصاح من هادشي هذا. المهم الحمد لله الحمد لله، ونشافوا في reaction واحد اخر ان شاء الله. تبارك الله عليكم.